لا إله إلا الله محمد رسول الله كسلبون التوبين كتف سبون التوبين دوينو كان عين التوبين غرغودا جليل التوبين غرغودا جليل التوبين إلهي جو حمدوس النبي ندغورغو صلوس أرمحلقة جوالير نلسو من ديانا نوبيغو مصريغو ساورانج نلسو آمون كرنكو جبل برقل غوندرس آمون برقلكو جبل برقلكو كرنكو دو إلهي دول تلس إنين جور أرنالسو بعانخي غايري نلسو آمونا هبا دابوسن تكو آمونا راياغي سكريا وده هبا الرجايريا تنجيشك مدينة تورغي ويتي جرسو تنجيش دي چيگي كده أروغون اندروه إن ورتيچيگو طاهره السيدول نسيگه آمونان أسيگو دوغوه إنين جورو نوبيچي غويري إنين جورو مصريچي تكر رحبيسا وده مصريچي تكر رحبيرجي تكي بوابچي مدينة دي چي كسترس إنينا معنى مرتلة إنه آمون غيري إنه آمون إلهي دول ترسو مدينة رغو نوبرغو إيزيسكم برضو إلهي مدينة غو نوبغونا إلهي ترسو وإذا إيزيسنا عبادة غيري نوبر استمرسو مدة دولك وده نلسو من خنوم إلهي أر دول ديته إلهي خنوم إلهي أر دول ديته رنغو من ملك زوسر ملك مدينة ديغاري تكي بايسو وده تنايتون طالبسو دميران السيجي إشينا نندقي مناي جكولوتكي دميراتي بوسكوسو آدميغو نورغوسكوسا إني سبر أو إنين جورو ملك زوسر كواري طالبسون ماني نايتو خنوم نايتو مع إنه خنوم أردولنان إلهي تاني ولا إلهي أساسي مدينة دي أرنالسو حورس كو إلهي مدينة دي ترنغو لكن أرنالسو حورس كمس نوبر حورس كمس داس حورس باكي غيري بلد ويكي كوبانرا دكنا قبالو بلد ويكي كوبانرا قالو هم باكي ته حورس باكي جو حورس عنيبان ديغو حورس ميعام وده حورس أبو سمبل ديغو وده حورس حلفان ديغو يعني إلهي مدينة دي برضو إلهي نوبان درس نلسو برضو جحوتي إلهي جحوتي غيري إله باتشين ديته إله باتشين ديغو إله حكمان ديغو ترينغو وده إن ذكر أركا أمون ملك نوبي غيري أركا أمون غيري جحوتي جحوتي عبادنا جورو معبد دكان ديجي قويسي السدول غيري ماريغو مدينة جو نوبا جو نمبرق الدقري إنين جورو نوبا ديانا جو مدينة ديانا جو ساوبوس
ودنوبنا التاريخكو مدينة التاريخ كو الصعبو أرويدة ديقر النسبر ديانا نوبيغو ديانا مصري غونجي ديقر نانجورو تاريخ مدينة ديجي كوالجر بوير من تاريخ مدينة دينان اويران ضروري هيلي كضروري ري سبب مكترنا كوال كيلو مدينة جواري مدينة اكتشفها كتابة هيروغليفية 3000 سنة قبل الميلاد إنين جورو بينما نوبنان مراوينا كتابة تنهرو 2600 سنة ويرس إم مدة ملاقين 2600 سنة ملاقي نوبنا التاريخ كاري هيروليفي كده باشتكي يعني مصري قديم كده باشتكي مصري كورسل كده باشتكي إن تاريخ نوبين وده سبب وتيجو إنه كتابة مصرية اسكي شامبوليون غيري تنان شفرقي اسكي فوكيسو لكن نوبي مراويجي ولا تنا الشفراي التامبكو مالي فوكيتاكيكم إنين جورو باجبول معبدنا كتريتشين دكور باجبول ماليجي يعني مصري جد قريات ساهلس سبب اتشليكو دنيا ملي حضارة مدينة دي غوربوس دنيا ملي حضارة مدينة دي غوربوسا أوروبيتشي وتارجي دراساتي غاوسا إن حضارة مدينة دور لكن حضارة نوبين دور ولا يربو لكم يعني لغاية ما لغاية ما نوبا كدنان اجتنو سنجا دراساتي فنوبنا مدينة حضارة دور دراساتي دقري ويري أوبوس سبب كم ستيغو إنه مدينة دي تشيغاري حكومة ويكي مدينة دي شي حكومة ويكيسكا عوسا سنة 3000 قبل الميلاد كان أول ملكو مينا ترسو إنه برا القد عكوم وإذا مدينة التاريخ كي 30 أسرة حاكمة وردغور والزعيسة إني جورو أرلازم التاريخ مدينة ديجي أي اختصار باوري عشان أرئسك فهميرو نن جورو بايكرو إنغو ستانا بطلميشينا وقت ما إنغو رومانيشينا وقت ما إما الليجي اختصارك باورو مدينة التاريخ دو كوالو مدينة التاريخ سنة 3000 كي قدسو وإذا إن 30 أسرقي دولة شيقي رقي لمداكس يعني كوالو دولة هيلو كرسل اللي هو يقول عليه العصر العتيق دولة هيلو كرسل أسرة كوالغو أسرة أوتيغو سنة 3000 قبل الميلاد سنة 2600 قبل الميلاد بكو يعني 400 سنة يجي إن أسرة أوي تيكسا 400 سنة تنهرو دولة كرسل أو الدولة القديمة أسرة كمس أسرة توسكيتيغو أسرة كمسيتيغو أسرة ديجيتيغو أسرة غورجيتيغو أسرة ميرتري أسرة غيري كاما كاويرا حكمي كاحاكم ويرا حكمي كاويرا حكمي من
ملك ديوسكي تنا توت كاغا تنا توت دول غاري تنا نغابر اتا حكمر وإذا تنا أسي كاغا الشكل قال لغاية ما وإذا ملك اتشلوير أسرا كا اتشلوير ديوير بينامك إنجي أسراير يعني كا حاكم بيت حاكم زي أرجونا إلك أردنغو مغربكو سعودية جوندو حصليبو النوك كاوير أحكمه يعني دول جود فرح السلمة إن أسرته أرويسو دولة كرسل 450 سنة يجي استمرس تنا هرو دولة كرسل غيري دولة قويس دولة كوغورس تنا هرو إن 450 سنة نهرو دولة مرسبول ارتاس اسمه عصر الإضمحلال الأول دولة مرسبول أسرتشي كولوديتيغو إدويتيغو إسكوديتيغو ديمينيتيغو أسرة كميسيسا سنة 2150 قبل الميلاد رتو سنة 2050 يعني 100 سنة يجي إن عصر الإضمحلال أو دولة مرسبول تيكس تنانا هرو دولة كوغور ببينة دولة سلندي دولة سلندي يعني الدولة الوسطى دولة سلندي أسرة كمسكي كمسس أسرة كولوديتيغو إدويتيغو إسكوديتيغو ديمينيتيغو وده دي دوير دي نان جزء ويكو إن دولة وسطى أو دولة سلندي سنة 2000 قبل الميلاد درتو سنة 1650 قبل الميلاد بكو 350 سنة يجي تكس دولة كوغورير زهليكا تنهارو دولة مرسبولر دولة كوغورير زهليكا تنهارو دولة مرسبولر تنهارو دولة مرسبولر بتاع من ناي مرسبو هكسوس تورجي بلد كي احتلسا هكسوس كو فلسطيني تي كرسليته فلسطيني تي كرسلي هكسوس حكميسا 1650 دوتو لغاية 1550 100 سنة 100 جنجي تيكس تنهارو دولة اير بتاع ان هكسوسكي حاكمي طيبا ديشي هكسوسكي كرتوس دولة اير كاوسا ان دولة اير كاري أسرتشي 18 كو 19 كو 20 أسرة ديميندا إدوغو ديميندا اسكوتكو أريغو إن وده دولة كوغورسو وده مدة دولة تكسو 500 سنة تكسو إن تنهرو دولة مارس بولر توسكيتي ويرتاس الريوكو الريوير الريوي الريتوسكي الركميس إن أسرة كميس كايري إنينا هرو مصري فترة مصرينا كمال كير 715 قبل الميلاد رتو 333 قبل الميلاد بكو أسرة الرديج أسرة بعنخي نوبيتشين ديته الريغوريشكو
arre kolotko, arre idugo, arre iskotko, arre talatingo. سنة 333 دو اسكندر الأكبر مدينة ربطو. اسكندر الأكبر مدينة توكي تنهرو دولة بطلمي غيري بجدي بطلميتشي إجريجيتشي ترسا سنة 330 دو تون سنة 30 بكو حكميس تير 300 سنة جي تنا أسرة حبة رسو تير بطلميتشي قالو بطليموس كوالديغو أويتيغو تسكيتيغو تيمبابكو تتوكو تنسيغو إنجلجس تنا نهرو دولة روماني تاس دولة روماني نيجا قدو ملك روماني أغسطس سنة 30 جي كيلوباترا جي غلبوسر جي كيلوباترا جي هزموسر جي تورجي كليوباترا كولوديتيك قالوا حكم روماني جاري قدسوا مدينة إن حكم روماني 30 قبل الميلاد تو تكسو 630 ميلاديا بكو يعني 660 جنجي تكسو إن حكم روماني إن يعني كاختصار ما تاريخ مدينة دي تاريخ مدينة دي ملينا يعني ايه اختصار ما عشان فهميرو السبر من تايمبوك أرويده من حلقاتي كوالدي تشير أرنوبيتشي إلهيتشي نوبنا إلهيتشي دولين دور بايس أر إلهيتشي دولي آمون دور بايسو أر إلهيتشي دولي إزيسكو إن حورسكو إن ملي إن إلهيتشي دولين دور بايسو لكن إلهي فرحي ويري قداس إلهي فرحي نوبر إلهي إدوسا ديشكو on dicesa toskigo karrichesa on di dich ni guteresande dudungo arenzinofisco abedmako Subiomakarko Mandulisco Ingo dich on dichises Wide Karritoski Godasa Ilahi Karritoski Ilahi Karritoski website Wide Meket Wide Ankat in Ilahi Karritoski Teres أرويده بيقدروا إلهي أرنزونوفسنا إري تنا إري هيروغليفيغاري إري حمس نفر يعني مرتري الرفيق الطيب يعني تيوري أدلتوت إما إن إلهي غير ظهرسو دولة مراوينك كمالو ملك ويك أركامونسا إن أركامونغو بطلاي موسكم ستيغو إن ملك ظهرسو لكن إن ملك ظهرينغا نوبا مالير نوبانا تنا كوتشي كالومدي فيلرتو تنا كوتشي أونغوندي مصورات السفرة بكو إنا هيجي أرنزنوفسكي أو إري حمس نفركي عابديس مثلا فيلر قد ذكرو
فيلر معبد فيلر معبد دير تدر معبد دي كاوسا إن إله أرنز نوفسنان جورو إن معبد فيلر بو إنجي ملك أركا أمون ملك نوبي أركا أمونغو بطليموس كم ستيغو أونغار غويسا. لكن إن معبد كاري من ناينجي يعني معابدين بندي هلو ولا اهتمام دامني يعني إن معبد كاري ولبو تنقل ويغون لفيبورا أردر ولا تكد اهتمام بالدامنو مع إنه إن إلهي نوبيما وإذا ملكو أركا أمونغو نوبيما يعني فيلر إربعين دي أكين نوبان دغور كوالجا هينجا بجودين معبد كا لأنه سيلي ميلتو كوجينغو دوني كقابلين معبد كاير يعني إيه إريكا كوجينغو إنا يمين دغور معبد ألو أرنزلوفيس كايري تيبي فإر يعني مهم ما إنه إن معبد مفروض رمم تكرجي يعني تنا وضع عدل اللي بارسو بدل ما كت تنا كل يقول فيبورا حتى زبوني آدمي يريجو كتنا كل وين دورك تجلا يعني كنا كي معبدي نو بيجيجت اهتمام كي وزي تكبو وده ممكن يعني حلقات أو تيرو بكملة كندو أرنز نوفيس أو إري حمس نفرنان معبد دور بباين كندو. لا إله إلا الله محمد رسول الله الإله نهار يومي تبع الذين يومي سمالا سماس يجيبون بارودا يكني ودنسكي لرساسا يكني ميزان اللوميني حقيقة دمي يكون دميا حقيقة دمي يكون